بيراميدز رجع تاني لواندا في أنجولا بعد ما الطيارة طلعت ساعتين في الجو. تعرضت لمطبات جوية عنيفة، وده سبب حالة ذعر في أعضاء بعثة بيراميدز، وفي البعض منهم تعرض لحالة إغماء. الطيار رجع تاني لمطار لواندا في أنجولا، والبعثة دخلت بدون تأشيرات في أنجولا. ترجع مصر خلال الساعات القادمة بسلامة إن شاء الله، والحمد لله على سلامتهم، وربنا يسترها إن شاء الله ويعودوا لمصر بكل خير يا رب.